إذا صح أن سفيرة لبنان في واشنطن وافقت على البيان الثلاثي الإسرائيلي اللبناني الأمريكي الذي قال بأنه لبنان يعطي تفويضا لإسرائيل لمواجهة وملاحقة مجموعات مسلحة، هذا خطير جدا. هذا يعني أولا أن هناك أجندة غير لبنانية لدى الحكومة الحالية أو لدى رئيس الدولة في لبنان. ثانيا أن هذا موافقة على القصف والقتل والاعتداءات الإسرائيلية المستمرة منذ سنتين. رقم ثلاثة، هذا وصاية، هذا إعطاء وصاية لإسرائيل الطرف المعتدي، بدلا من المطالبة بوقف إطلاق النار وبانسحاب إسرائيل وبوقف عدوانها، وأن القضية اللبنانية هي شأن داخلي. هذا تفويض لإسرائيل وإعطاء غطاء لعمليات الإبادة التي تقوم بها، والتي حقيقة هي شبيهة إلى حد كبير بما يجري في أو ما جرى في قطاع غزة. واليوم هناك جنرالات إسرائيليون يقولون أن المهمة أو ما يسموها في المهمة في لبنان شبيهة لما يجري في غزة، عملية إبادة، تطهير عرقي، تدمير للمنازل وملاحقة للسيارات وقتل العوائل بالكامل. هناك سردية خطيرة جدا تحاول أن تروجها إسرائيل، أن من يقاوم الاحتلال هو الطرف المدان، وأن الاحتلال بريء، وأن الاحتلال يجب التعايش معه، وبأنه يجب عدم انتقاد إسرائيل بصفتها طرف معتدي ومحتل، إنما الذي يقاوم الاحتلال هو الذي يلام. هذا خطير جدا، وهذه سردية تبنيها إسرائيل وتعاونها فيها أمريكا، وتروج لها بعض الأنظمة والأقنية العربية الناطقة بالعبرية. هناك أيضا ملمح آخر في هذا التطور، بأنه ماذا عن اتفاق وقف إطلاق النار الذي وقع في 27 فبراير عام 24؟ هل لبنان بحاجة لمفاوضات أم بحاجة لإلزام إسرائيل بتطبيق الاتفاق الذي لم تطبقه منذ سنتين؟ ثانيا، ما الضمانات أصلا لأي مفاوضات؟ أنت تذهب للمفاوضات وأنت تحت النار ولا يوجد لديك أوراق، الورقة الوحيدة هي المقاومة، تذهب لتدينها. رقم ثلاثة، بأن الطرف الأمريكي لا يتحرك إلا بناء على الطلب الإسرائيلي، وإسرائيل تريد بعد أن عجزت خلال عامين عن مواجهة المقاومة في لبنان واحتلال الجنوب بدون كلفة، تريد أن يأتي الأمريكان لها بحكومة لبنان من أجل أن تعاونها في هذا المخطط اللعين.